عليك وعلى كل عام الجميع. وانت بألف خير ان شاء الله. عيد سعيد مبارك عليك وعلى كل العراقيين. والله الحمد لله نحمد الله ونشكره. الحمد لله. معنا اليوم نجمنا الممثل الاستاذ كاظم القريشي، شفته؟ منور الشاشه. يلا وياك. شكرا لك يا حبيبي. لا عمي هذا شلونه بالاوار؟ هذا نور زمن هذا. الله يخليك يا قلبي، الله يخليك، تسلم لي يا خالي، تسلم لي والله. الله يسلمكم ويحفظكم ان شاء الله. ربي يسلمك. راح. لا بس هاي مو مال رصيد، هاي انقطع. شبكه. يلا حيدر خضير من بابل. يمكن اليوم اكثر عدد يعني لا يومية ما شاء الله يعني. بس انا اليوم همين انت ما شاء الله يعني عليك، يعني كل مرة من يكون عندنا ضيف ناخذ اتصالات بس يعني مرة ان شاء الله يا رب. مرة نقول ان شاء الله بعد اكثر واكثر. الو حيدر. الو حيدر دخلت القرعة، مرحبا، يسعد لي مساك، رمضانك كريم. اجمعين يا رحم الله والديكم. الله يخليك علينا وعلى الجميع، سلامي إلك. ومعانا اليوم نجمنا الأستاذ كاظم القريشي، شفت؟ ممنون يا رب، نتشرف بيك وبيك. يلا شكرا يسمعك. يا حبيبي، انت الشرف. مساء الخير عليك وكل عام وانت بألف خير وسلام ان شاء الله. عيد الخير والمحبة والسلام على العراق اجمع ان شاء الله. الله يسلمكم يا حبيبي. يا حبيبي تشرف حبيبي. يسلمك يا طيب. شكرا لك، باي باي، مع ألف سلامة. أني وعدتك وراح أوفي لك بوعدي إنه نسمعك شيء، أما لوردة أو نجاة. لكن نروح إلى فاصل ومن بعدها نرجع، خليكم قريبين ويانا. أنا بعشق البحر زيك يا حبيبي حنون، وساعات زيك مجنون ومهاجر ومسافر، وساعات زيك حيران، وساعات زيك زعلان، وساعات مليان بالصبر. أنا بعشق البحر. يا حبيبي الدفاني المسلم. يعني والله. رجعنا لكم من جديد مشاهدينا. سمعناك أنا بعشق البحر طبعا. بس أنت قلت لي شيء ما سمعتك أنا، شنو؟ قلت لك وين هاي الكلمات وين هسه انا بيا حال والدفاني المسلم. هي المشكلة انه تحدثنا بهذا الموضوع، انه ما اعرف، اكيد الناس ما تغيرت بس هو الوقت تغير وذوق الشباب. بس يعني الشباب. بس اكيد يعني خلينا نكون واقعيين، ايضا للاعلام دور كبير يعني بهذا الذوق، سواء من حيث يعني اخذ لاي جانب، يعني الارتقاء به او الهبوط به. فللاسف يعني هناك بعض القنوات تسعى جاهده من اجل بقاء هذه الاغاني بل والنزول اكثر. اي خلينا نكون واقعيين، والله يجب ان نقول الحقيقه. ايوه بس احنا يمكن الناس اذواق، بس ما يخالف اكيد. انا شوفي حتى بالدراما انا اقول الاذواق ما تتشابه. صح. دائما يعني البعض يعيب على مثلا هذا العام في قناه العراقيه انه قدمت العمل سين مثلا، اقول له يا بس ما يخالف، بس كل الاحوال انتجوا يعني انتج ووفر فرص عيش، وبالنتيجه ايضا الى جمهوره والى متابعيه. انت ليش تفرض ذوقك على الاخر؟ ماكو عمل ما بيخطا، خلينا نكون واقعيين. طبعا اكيد. زين، ونخطا حتى نتعلم حتى نصلح. طيب اريد اسالك سؤال استاذ كاظم القريشي، ماذا يعني الحب لكاظم القريشي؟ الوجود. يعني اكيد اذا توقف القلب عن الحب توقفت الحياه. زين، بما انه هذا الكلام الجميل، كيف يتعامل كاظم القريشي مع معجباته او مع المعجبين بصوره عامه عند وضعه بالشارع، يعني او ان كان ايضا على الواتساب؟ تدري تطورت الموبايلات طبعا. الواتساب لا والله الواتساب فقط للذين يعني معهم رقم الهاتف. زين. بس انا عندي صفحتي بالفيسبوك عندي اكثر من 27 اكثر من 27000. عندي صفحه بها 17 وصفحه بها 10 واكثر. هاي من ناحيه الفيس بال30. اي طبعا. لا لو ردنا نحكي انه انت تتجوز في الشارع لا اكيد. لا حتى الفيس على فكره اصبح وسيله تواصل كبيره جدا. كبير. زين. صدقا ان لم تبادلهم نفس الحب ستخسر الكثير. فلذلك ابادلهم نفس المحبه، احترم الصغير اوقر الكبير، يعني اتعامل معهم المعجبين من كل الفئات العمريه لا اهمل ولو كلمه. يعني بعض الزملاء يؤاخذني على هذا الموضوع، انه ليش تنطي يعني وكانه الفنان يجب ان يكون في برج عاجي او المثقف يجب ان يكون في برج عاجي. يا اخوان بالعكس، ما انا ثقافه الشارع، ثقافه الشارع يعني حتى اليوم مثلا احد الاخوه عندنا الان في المسرح الوطني مسرحيه جماهيريه
البعض يعترض على انه كيف المسرح الوطني عليه مسرح كوميدي، وكأن الكوميديا وهذا الجمهور اللي بمئات الالاف بالملايين يحضر، انه يعني انه هؤلاء يجب ان لا يكون لهم حق بالمشاهده، وكأنه الموضوع حصرا بالمثقف، يعني والمثقف يريد يجلس ببرج عاجي وخلاص انتهى الموضوع. لا بالعكس، انت مجبر ان ترضي كل الأذواق. انا ابن هاي الناس الطيبه، ابن هاي الناس البسيطه، ابن هاي البيوت الشعبيه، احترم هؤلاء واقدسهم وعلى راسي. هم ذول هم من صنعني، هم من احبني حتى اكون. طيب رح نرجع وما رح نكون بعيدين عن موضوع الفيس والمعجبين والتجوال. انا اسف خاف يعني فعلت. لا بالعكس، ولو هذا سر حبك لهم. ينضم لنا الاستاذ المبدع الكبير الكاتب حامد المالكي. مرحبا استاذي العزيز، يسعد لي مساك. مساء الخير اختي العزيزه، مساء الخير اخي الفنان الاخ الصديق الروحي كاظم القريشي. الله يخليك. مساء الخير مشاهدي قناه اسيا الجميله، مساء الخير لكل من يشاهد هذا البرنامج اللطيف، واقول لكم كل عام وانتم والعراق بألف ألف خير. مساء الخير عليك ابو حسن، مساء الخير عليك وعلى عائلتك، وان شاء الله يا رب عيد الخير والسلامه عليكم ينعاد عليك وعلى العائله وعلى كل العراقيين بالامن والامان والسلام. هذا صار طموحنا وحلمنا، هو الامن والامان. ينعاد علينا بالحب والسلام، هاي المفردة اللي الحب اي والله نفتقدها للاسف كثير طبعا. وانا اليوم طبعا يمكن قريت كاظم بالفيسبوك، يعني رافض استلم كلمات التهاني وكلمة عام سعيد او انا اليوم ابو حسن يعني ايضا خليت التهنئة مالتي اللهم لا تحرم يتيما او فقيرا من فرحة العيد صراحة، لانه ما شاء الله صاروا الايتام والفقراء هم الغالبية. صح بالضبط. يعني انا حزين انه احس لاول مرة في حياتي مر هذا العيد بهذا الحزن وهذه الكآبة وهذا الشوارع فارغة، الاسواق فارغة، يعانون. يعني للاسف يعني ما يعني اكون سوداوي، انا حبيت اشارك وجودك هذا البهي. شكرا لك يا حبيبي. الله يخليك استاذ حامد المالكي. طبعا ولو انت مره وعدتني بوعد وما وفيت لي بوعدك، بس يلا شو اسوي يعني؟ هاي متوعدين من وراي؟ هاي اذا انت عرفتني ما ادري يمكن موقع التلفزيون، انا زمن رعد وياك يعني. هلا زمن، هلا حبيبي. شلونك استاذ، شو اخبارك؟ الله يخليك على راسي. هو خارج البيت يمكن. اي خارج البيت. انا عند وعدي زمن، والله العظيم عند وعدي يعني. لا انا لا تحكي بالهواء. لا تحكي بالهواء. لا بس احكي بالهواء راح اصير معارك يعني. خاف ما عرفت الموضوع. استاذ حامد رديت اسالك، انا سالت الاستاذ الممثل الكبير يعني حقيقه يستاهل يكون هو من الطراز الاول ومن النجوم الكبار بالمراتب الاولى. قلت له انه من هو صديقك المقرب وصديقك اللي هو تحسه توأم كاظم القريشي، فاجابني وقال لي انه انت حضرتك. انا وكاظم علاقتنا يعني اجمل ما بها انه بدات من عام 87 من ايام الدراسه بالجامعه. هاي طلعت والى اليوم وطلعت خارج نطاق العمل، بدليل انه انا عندي اكثر من 20 مسلسله. نعم. كاظم القريشي لم يمثل لي الا مسلسلتين، وهم احلى مسلسلتين عندي يعني. تهانة اللي كتب له تحديدا، وابو طبر اللي كتب له تحديدا، ودور ثانوي في مسلسل الحب والسلام فقط. يعني لان احنا متفقين انه نطلع العمل خارج علاقتنا الاخويه والعائليه. هذا سر نجاح علاقتنا يعني. وانا متاكد انه هاي العلاقه راح تدوم، وفعلا انا من اذكر او اسمع كلمه اخ لم تلد لك ام يجي بوجهي ابو علاء انسان رائع، ويعني ما اقول هذا الكلام يعني محبيه اللي يكتبون في العالم الافتراضي كلام جميل. وايضا فنان صنع نفسه بنفسه، وفنان يسمع النصائح، وهذا اجمل في كاظم القريشي. يعني مستعد يسمع النصيحه حتى من الطفل، يسمعها من المعلم، يسمعها من الاستاذ، يسمعها من المخرج. من الفنانين القلائل اللي يروح لموقع التصوير وهو حافظ الحوار عن ظهر قلب. وكان ايضا في ابو طبر ما يسمح للممثلين يتجاوزون على الحوار اللي يعني كاتبه، يقول لهم الكاتب قعد وتعب وكتب الحوار، احترموا نفسكم وحفظوه. هذا الاجتهاد اثمر عند كاظم القريشي،
محبة الناس وفوز عدة سنوات بجائزة أفضل ممثل في الاستبيانات والاستفتاءات الصحفية. يستاهل. شكرا لك يا صديقي. وأيضا يعني الآن المنصب اللي هو به مدير مسارح العراق، وأعتقد أنه راح يوفق به وراح يملأ المكان وراح يقدم مهرجان مسرحي قادم راح يكون له علاقة. أستاذ حامد، بس أريد أسألك سؤالين قبل أن نختم الاتصال أو قبل أن نختم وجودك، يعني الكلام بوجودك. رديت أنه أقول لك سؤالين. السؤال الأول، للأسف هذه السنة ما شاهدنا مسلسلات عراقية مثل العدد اللي نزل العام، مسلسلات جدا قليلة. برأيك ما هو السبب؟ القناة الأكثر اللي كانت منتجة للمسلسلات العراقية وأجبرت المشاهد العراقي أن يتابع على ما أعتقد يعني، وما أعرف يأيدني الأستاذ أو حضرتك، قناة العراقي فعلا نقوص صار في القنوات الأخرى لم تنتج أعمال. ما أعرف شنو صار موسم المسلسلات العربية يعني. مثل كل سنة ما قامت تنتج الشرقية ولا البغدادية ولا السومرية، القنوات اللي المنتجة حقيقة كانت من القنوات إضافة للرشيد والعراقية أكثر القنوات اللي تنتج دراما ما انتجوا، ما أعرف ليش. والعراقية أيضا انتجت أعمال يمكن 6 إلى 7 أعمال، بعضها نجح وبعضها يعني كان ضعيف. فعلا هذا العام لم يكن عام الدراما العراقية. طيب، وأتمنى العام القادم يكون تجربة أفضل. طيب إن شاء الله. بس أريد منك إجابة أخيرة ومختصرة جدا، هذا سؤالي لك الأخير. أكثر مسلسل لفت انتباه حامد المالكي هذه السنة كمسلسل عراقي؟ عراقي والله للأسف أنا يدري أستاذ كاظم، أنا ما أتفرج تلفزيون. يعني حتى المسلسلات العربية ما شفتها. اوكي خلاص. اشوف من كل مسلسل حلقه واحده. يعني اقيسها من خلال المشاهده هاي. بنت اسمها ذات كان اهم عمل عرض في رمضان لهذا العام، عمل مصري لكاتبه مصريه مهمه، برايي الخاص هذا يعني. وبالنسبه للمسلسلات العراقيه ما لفتت انتباهك مسلسل عراقي؟ والله لفت انتباهي مسلسل رباب. حلو خلاص عرفت الإجابة أستاذ حامد المالكي، وأني آسفة لأن الوقت بدأ يداهمنا وضايقنا الوقت. إذا شكرا لك وشكرا لانضمامك لنا على الهواء مباشرة خلال البرنامج. شكرا لك، حياك الله. شكرا للأستاذ المبدع الرائع، ولا تنسى وعدك وعد الحلقة والله بعد واحد وعد الحر دين الأستاذ حامد المالكي، ربي يعطيك الصحة والسلامة ويخليكم البعض. ما أعرف قبل أن أرجع إلى الأستاذ كاظم معنا اتصال. أوكي أرجع لك أستاذ كاظم القريشي. أستاذ يعني ما شاء الله الصورة واضحة والحب دائم ما بينك وما بين الأستاذ حامد المالكي، والأحلى من هذا كله أنه العلاقة تنفصل عن العمل. بالضبط، هو هذا يعني مثل ما تفضل هو هذا اللي انت جاوبتني عليه سر نجاحك. هو هذا سر نجاح العلاقة. نرجع على طار العلاقة. نرجع للفيس والأمور والمعجبات والحب والحبيبة. لكن قبل أن أرجع للأستاذ كاظم القريشي، كثروا مسجاتكم بحرف سين للسيارة سوزوكي. معي 3 سيارات سوزوكي جراند فيتارا 2013 فول اوبشن سلايد روب، راح تكون قرعتها يوم الأحد القادم إذا ربي سهل، وأيضا 3 شاشات LED مقدم مجموعة الصادقة يوميا ل3 فائزين. ألو مقتدى غيث. ألو مقتدى غيث من ديالة. مقتدى غيث من ديالة، مرحبا مقتدى. مقتدى ضي. ضي مقتدى ضي، ولا يهمك مقتدى. مقتدى ضي من وين؟ من ديالة. حياك الله يخليك يا مقتدى، شخبارك؟ يسعد لي مساك. هلا اخوي، شلون امورك؟ منور البرنامج انت استاذ كاظم. غير هو اليوم. شكرا لك يا غير هي منوره دوم. اذا اني اليوم فهي دوم. شكرا لك انقطع الاتصال. ربي شكرا لك كلك ذوق. يلا معانا يحيى عبد الوهاب من ديالة. يحيى علي شلون تجلس الزمن؟ سال عيوناتك، شخبارك يحيى؟ شلون امورك؟ مرتاح ان شاء الله؟ شلون صحتك احوالك في ضيفك الكريم؟ وياك استاذ كاظم القريشي ودخلت معي لك يحيى يا حبيبي، مساء الخير عليك وعيد سعيد مبارك ان شاء الله عليك وعلى العراق جميعا ان شاء الله. شلون اخويا؟ الله يسلمك يا حبيبي، الله يسلمك يا عيوني. صحة الاحوال. شكرا لهاي الكلمة الطيبة، هاي الكلمة اللي يعني بصراحة يعني هاي الكلمة كلمة خويا من اسمعها ترجعني للأصالة وللعراقية الحميمية، الكلمة الحميمية. شلونك خويا؟ الله يسرها ان شاء الله. الله يسلمك ان شاء الله يا ربي.
كل العراق قوه. بس الامانه ان شاء الله يا حبيبي، ربي، يا والله حبيبي، يا بنحبهم حبيبي. يعني. ان شاء الله يا حبيبي عيد الخير ان شاء الله، عيد الخير شكرا عليكم جميعا. لك وشكرا لاتصالك، مع الف سلامه. جاوبي. اي على الفيس قلتي عرفنا من الفيس. على شنو؟ كيف انت يعني تتواصل ويا جمهورك بالشارع، ومثلا انت وماشي وبنيه جتك اي طبعا تمشي يعني دركات او مرة لا هاي يمكن يوميا هذا الموضوع يصير. بنات والله شو يصير بكاظم القريشي يعني ما يشوف فيك معجبه يمكن فرحتي الدنيا ما تساحها، لانه بالنتيجه هذا ست زمن نجاحك هذا طبعاً. وجودك تواصلك مع الناس، هاي محبة الناس اللي لا يمكن أن تشتريها ولو بكنوز الدنيا كلها، لا يمكن أن تصنع محبتك بقلب شخص. إذا هي على المحبة مزروعة هي هيك الحمد لله يعني. فقلت أريد أسأل إنه أنا في يوم من الأيام إنه سمعت أو ما أعرف إنه دعنا من اللي سمعت، خليني أسأل كاظم القريشي إنه هل بيوم من الأيام إنه وحدة كانت مجنونة بحب كاظم القريشي؟ بصراحة يعني إذا ما كنت حابة تجاوب براحتك. لا اكو هواي اكو هواي يعني مو وحدة. اي لا أمانة يعني أم على متفهمة الوضع يعني. أم على متفهم الوضع جدا طبعا يعني. أكيد اللي تحب زوجها ضروري أن تكسبه يعني. اي وبعدين يعني أعتز بالكل أنا بصراحة، بس وحدة مثلا وحدة اجتني للمسرح قالت انا هاي اللي تردينا هاي اللي اقصد، فاجتني للمسرح قالت انا طلقت بسببك يعني. الله اكبر. اي والله. زين اوكي قلت لها بتعرفيني انت ملتقيه بي؟ قالت لا انا اشوفك بالتلفزيون. زين قلت لها شوفيني بالتلفزيون على اي اساس يعني تبنين بيتك على اي اساس؟ يعني غير شويه واحد يحكم العقل والمنطق قبل ان يقدم على خطوه. لو باديه باعجابه بعدين. اي والله يعني لو مثلا لو ملتقيه بي، لو عندك رقم تليفوني. زين قلت لها يعني ما اي بعدين يعني زعلت وغضبت وعساها بختك، قلت لها عساها بختك انا اسم الله يا اي والله العظيم يعني هذا الحكي طبعا. اي بعد مسلسل ابو طبر مباشره يعني. بعد مسلسل ابو طبر. بس رغم ادوارك اللي نزلت بيها وخصوصا دور ابو طبر، لكن العالم تحبك اكيد. اسالك عن السياره. ما شوفتك اني صديقتي لحد الان صح؟ اي صديقتي اني يوميا ترافقني بالبرنامج. اي وهي كلش راقيه وكلش جميله، وبالمناسبه اعرفك على اسمها. شو اسمها؟ اسمها حنوشه. يا عيني على حنوشه. عرفت منو؟ من هي؟ غير الفضوكي. عجبتك؟ اي ما شاء الله. حبيتها؟ اي فعلا. سيارة حلوة لطيفة. حلوة لطيفة. تتحمل المكانات العالية. اي طبعا اكيد. حلو. اذا راح ارجع مع اخر اتصال. الو علي كريم من ميسان. علي كريم من ميسان. لا عاد نحكي انا لازم مو اخر اتصال. هذا هو كان اخر اتصال، وبالعودة اليك استاذ كاظم القريشي. حقيقة أنا تمنيت إنه البرنامج يكون دون اتصالات حتى أقدر آخذ زين اسم حامد يعني هم كان متصل، لازم يكتب بالجسم يعني. ما محتاج. لا لازم لا. هاي كنت تحب أستاذ. أستاذ أريد رأيك اليوم، شلون شفت الحلقة بصراحة؟ يمكن إذا أقول شهادتي بها يجوز تكون شهادتي مجروحة. لا بكل بساطة وتواضع. لكن بصراحة والله لم أتوقع هذا المكان الجميل وهذه الحلقة وبهذا الرقي وبهذا الأسلوب الجميل. ما شاء الله عليكم، ما شاء الله على قناة آسيا اللي تطورت فعلا. يعني أنا على فكرة قلتها منذ فترة يعني قبل أن أكون ضيف في آسيا، يا جماعة من القنوات اللي بدأت تتطور فعلا قناة آسيا الفضائية. الحمد لله. وهذا الشيء مفرح أن نكون يعني أصبح عندنا يمكن حدود 10 قنوات أو 8 اللي أصبحت مميزة يعني لها حضورها بالشارع، اللي من ضمنها قناة آسيا. أتمنى أنه كل القنوات تكون بهذا المستوى، لأنه عندنا كم كبير من القنوات ولكن للأسف الفاعلية قليلة. بالنتيجة هذا اسم العراق، صوت العراق. احنا الآن الحرب اللي نخوضها هي حرب إعلامية صراحة يعني. عدونا متمكن إعلاميا جدا، يجب أن نكون بالمستوى، يجب أن نعطي الخبز الخباسته، أن يكون على رأس القنوات الإعلامية ناس مختصين حتى يصنعوا لنا إعلام حقيقي، إعلام واعي، إعلام مثقف، إعلام يعرف معنى الكلمة والإعلام ودوره بالمجتمع. فهنيئا لكم آسيا، وموفقين إن شاء الله بهذا المكان الجميل.
بهذه المقدمة الرائعة، الله يخليك، بهاي السيارة الحلوة. زين حنوشة. أنا راح أخلط الأوراق وأنت تساهمني بالبلازمات هاي إيه طبعا. أنا راح أسحب أخلط الأوراق وأنت عليك أن شاركني بالسحبة. شو تقول؟ حاني حاضر. يلا. 3 أسماء؟ كيفك بالأسماء؟ لو ايش كم 3 أسماء لو 3 أسماء. 3 أسماء. بسم الله. بس وحدة وحدة. وحدة وحدة طبعا. أي وحدة وحدة. هاي وحدة منو؟ هاي وحدة. خلي أشوف. إيناس عبد الحسن. إيناس عبد الحسين. عبد الحسين من كرادة مريم. إيناس من كرادة مريم. إيناس عبد الحسين من كرادة مريم. هي المشكلة اكو اوراق متطابقة متداخلة يعني. ايه. فاحنا حتى من مثل ما نقول ما نشيل خطية احد يعني. يلا الفائزة الأولى سحبتها، تفضل أستاذ. ها حمزة سعدون من كربلاء. هذا يمكن قبل ما ادخل انا للشو اي اعتقد يعني. انطيني اياهم استاذ. راح تكون الورقة الثالثة بايدي وانا اقول ان شاء الله. لا هي ورقتين دين باش. لا ما معقولة صدق كذي. احمد سعود من الحسينية. احمد سعود من الحسينية واحد. وإيناس عبد الحسين من كرادة مريم وحمزة سعدون من كربلاء. إذا أتمنى يا رب 3 فائزين اليوم معايا ب3 شاشات LED مقدم مجموعة الصادق أن يتصلون بشبابنا بعد ما أختم أني، وأيضا كثروا عدد إرسال الرسائل القصيرة بحرف سي للربح بالسيارة سوزوكي القرعة. حتكون يوم الأحد القادم إذا ربي سهل. أستاذي العزيز الغالي نورتني اليوم، شرفتني وزارتني البركة وعلى الراس أكيد. يسلم راسك. شكرا وكلك ذوق وحلقة جميلة ولا أروع. عني مو أني أقول، لكن إنه بما إنه أني حسيت حالي مرتاحة وأنت شخص خفيف الدم أتمنى الإخوان اللي خلف الكواليس كانوا خايفين بالبداية يعني. إن شاء الله قالوا زمن مبين، قلت لا بالعكس ما ملتقين به. بالعكس أنا سعيد جدا زمن بوجودي وياكم. تحياتي وتقديري لحضرتك. الله يخليك. مقدمة رائعة وكاريزما جميلة جدا. تحياتي لهؤلاء الشباب اللي ما زالوا واقفين منذ أن بدأت الحلقة وإلى الآن، من مصورين وإضاءة وخدمات ما شاء الله عليهم. أقول إنه أهم شيء أنت تكون راضي. شكرا لك والله. تحياتي لصديقي المصور أيضا حمودي عبد غريب معي، وابني علاء أيضا واقف خلف الكواليس. علاء آسفة ما عرفتك، يمكن يسعد لي مساك. يلا إذا مشاهدينا بلشنا وياكم على محبة رب العالمين، ودائما نقول يا رب تكونوا راضين علينا، ورح نختم أيضا على محبتكم ورضاكم عنا، وأكيد رضا رب العالمين علينا إن شاء الله. دخلنا الفرحة والفوز داخل كل بيت عراقي يوميا. تابعوني من خلال قناة آسيا على الهواء مباشرة من 10 ل 11:30. شكرا للراعي الرسمي لبرنامج ربح سوزوكي مع آسيا مجموعة الصادق. أشكر كل الكادر اللي رافقني، وألف تحية مني لكل شخص تواصل معنا، وربي أن يعم السلام والأمان على بلدنا الحبيب. ألف تحية لمحافظة اتصلت بينا، ولكل بيت عراقي اتصل من قلب العاصمة بغداد. زمن رعد تحييكم، وألف تحية من المخرج كمال سميسم. باي باي.